السلام عليكم متابعينا الكرام. حاليا جاهز متوفر عندنا موديل جديد ضمن وجبة الدرجة الاقتصادية، غرفة 6 ابواب، طابق واحد، قياس الكنتور يكون ارتفاع 2.40 متر، طول الكنتور يكون 3 امتار و20، زاوية ملابس تكون بابين كنتورية بارتفاع الكنتور. الموديل هذا متكون من 9 قطع، كنتور وزاوية، ميز بلازما، چرباية وملحقاتها تكون 5 قطع، تاج عالي وناصي، اضافة الى كوموديات عدد 2. سرير الموديل يكون بلاويد اسود 6 رجلين. ميز مراية هذا الموديل يحتوي على بابين، اضافتين الى مجارير عدد 2. متابعينا الكرام، ننوه انه يكون الدوشق والشازلون حسب الطلب اضافه. نتحاول وياكم على التقاطيع الداخلية لهذا الموديل. الابواب المتصلات اللي بالطرف يحتوون على بورة علاقة، نظام التفسيخ والشد، قفل صنع رماد على طول. الباب الداخلي يكون معاكس خشب 3 ملم، والخارج يكون MDF 5 ملم حفر بالخشب والتحشاه هذه. الابواب المتصلات يحتوون على رف.